بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان هدى ولجبرائيل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان هدى ولله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو وللكافرين. ولقد أنزلنا عليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما أحدوا أحدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسل من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.